السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآن كريمير جشمست آيات كلمة توحيد كلمة طيبة إشارة كرهيسة بلا ويسة على وجهنا آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم سورة بقرة ركو نمبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم سورة بقرة ركو نمبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم سوره آل عمران ركوع نمبر 1 شهد الله أنه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم سوره آل عمران سوره آل عمران ركوع نمبر 2 لا اله الا هو العزيز الحكيم سورة آل عمران ركوع نمبر ضي وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم سورة آل عمران ركوع نمبر دي تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله سورة آل عمران ركونا مرشاد الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة سورة النساء ركوع نمبر يقارب. وما من إله إلا إله واحد. سورة ما يداركون دوش قل إنما هو إله واحد. سورة أنعام. سورة أنعام ركوع نمبر دوي. من إله غير الله يأتيكم به. سورة أنعام ركوع نمبر خايب. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو سورة أنعام رقم نمبر تره. لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين سورة أنعام رقم نمبر قال غير الله أبغيكم إلها سورة أعراف رقم نمبر شلو. لا إله إلا هو يحيي ويميت سورة أعراف ركو نمبر بيش وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سورة التوبة ركوع نمبر فاس. حسبي الله لا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سورة التوبه نمبر شلو ذلكم الله ربكم فاعبدوه. سورة يونس ركعة نمبر ايه. فذلكم الله ربكم الحق. سورة يونس ركعة نمبر 9. فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. سورة يونس ركعة نمبر 11. ايه. فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا, إلا هو سورة يهود ركو نمبر دوي ألا تعبدوا إلا الله سورة يهود ركو نمبر تين أبو 24 بوجيس سببش نمبر ركو. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره سوره يوسف رقم 24 ارباب متفرقون خير ام الله الواحد القهار ارباب متفرقون خير ام الله الواحد القهار سوره يوسف رقم 24 أمر أن لا تعبدوا إلا إياه سورة يوسف ركوع نمبر فاس قل هو ربي لا إله إلا هو ركوع سورة رعد ركوع نمبر چار وليعلموا أنما هو إله واحد سورة إبراهيم ركوع نمبر شار أنه لا إله إلا هو إله إلا أنا فاتقون سورة نحل ركوع نمبر وان إلهكم إله واحد سورة نحل ركوع نمبر تين إنما هو إله واحد سورة نحل ركوع نمبر شار. ولا تجعل مع الله إلها آخر سورة بني إسرائيل ركوع نمبر شار. قل لو كان معه آلية كما يقولون سورة بني إسرائيل ركوع نمبر فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها سورة كعب ركوع نمبر هؤلاء

إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني أنا فاعبدني سورة طه ركوع نمبر اين. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو سورة طه ركوع لو كان فيهما آلية إلا الله لفسدتا سورة أنبياء ركن نمبر دوي. أم اتخذوا من دونه آلهة سورة أنبياء ركوبنا مردود. إِلَّا نُوحِي إِلَيْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. إِلَّا نُوحِي إِلَيْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا. سورة أنبياء ركوبنا مردود. أَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُم مِن دُونِنَا. سورة أنبياء ركوبنا مردود. أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. سورة أنبياء رقم فَاسِ لا إله إلا أنت سبحانك. سورة أنبياء رقم سُوِي إنما هو يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. سورة أنبياء رقم فإلهكم إله واحد فله أسلموا سورة اعبد الله مالكم من اله غيره سورة المؤمنون ركعنا نمبر 2 وما كان لو كان معه من اله سورة المؤمنون ركعنا نمبر 5 فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو سورة المؤمنون ركعنا نمبر 6 وَمَنْ يَدْعُ مع الله إلها آخر لا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ سورة مؤمنون رُكُوَةُ نمبر هو هو مَعَ اللَّهِ هو هو سورة هو رُكُوَةُ نمبر مراء رُكُوَةُ نمبر هو ركو ركو وَهُوَ هو لَا هو إلا, إِلَّا هو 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 سوره قصص ركو نمبر 7 ولا تدعوا الله اله آه الا اله ولا تدعوا الله اله اخر لا اله الا الله سوره قصص ركو نمبر نوي. وإلهنا والهكم واحد سوره عنكبوت ركو نمبر فاس. لا اله الا هو فان ات فكن سوره فاطر ركو نمبر 1 ان لاكم لوحد سوره صفات ركو نمبر 1 إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون سورة الصفات ركوع نمبر 2 أجعل الآن يأتي إلها واحدا سورة, ركو سورة الصفات ركوع نمبر